مساء الخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا الجو غزال بزاف، داكشي علاش قررنا نمشيو نفطروا في واحد البلاصه واعره بزاف. غنشاركها معكم، غير خليكم معايا حتى لاخر د لا فيديو. واول حاجه غادي ندوز نديرها هي غادي نوجدوا شي حاجات هكا خفافين وبنانين في نفس الوقت باش ناخذوهم معنا تماك. غادي نوجد معكم بيتزا وبريوات وحريشه. المهم داكشي اللي قدرنا عليه الله غادي نديروه. الصراحه هاد البلاصه هادي كتحل النفسيه والشهيه ديال الانسان، وما فيها باس الواحد مره يخرج يبدل الجو. الصراحه كترتاح بزاف. المهم بلا ما نطول لكم، ما تنساوش تشاركوا في لاشين الى اول مره كتشوفوا هذا الفيديو، وتفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي لايك. ونتلاقى ان شاء الله فيديو جديد، فرجه ممتعه، الى اللقاء. الوغ انا بالنسبه للعجين غادي نحتاج 2 كيسان ديال الدقيق الابيض الفورس هكا. بسم الله. غادي نزيد معاهم كاس ديال الفينو، اولا انا حيت هنا عندي غير السميده. كاس معامر ديال الفينو، تقدروا ديروا غير الدقيق بوحدو، نستغناو على هاد الفينو. غادي نضيف قبيصه ديال الملح او الملح على حساب الذوق. هنايا عندي معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه او خميره الخبز مع معلقه صغيره ديال السكر سنيده. غادي ندير فيهم الماء نخليهم. وهنايا غادي نضيف معلقه كبيره ديال حليب مجفف او حليب نيدو، حتى هو اللي كيخلي ديك كتجي هشيشه ولذيذه. غادي نضيف كتوابل، يعني هادو كاضافه تقدروا تستغناو عليهم. شويه ديال الفلفل الاحمر باش كيعطينا واحد اللون زوين في البيتزا، وشويه ديال الفلفل الاسود بزار، واهم مكون بطبيعه الحال اللي هو الزعتر. ضروري تقدروا ديروا اي اعشاب منسمه، هذا راه حكيتو. انا كتجيني بيتزا بلا زعتر ما فاتها شي مذاق. غنخلطوا هادشي هكا مزيان. تقدروا تضيفوا حتى الثومه بودر، كتجي حتى هي لذيذه. دابا نحرك، غنخلي غير شويه تتفاعل لنا الخميره مع السكر والذوب، وغادي نجمعوا العجين بالماء. واخر حاجه فاش تجمعنا العجينه مزيان غادي نعاود ندلكها مزيان بمعلقه كبيره ديال الزبده، تكون بحراره او درجه حراره المطبخ. بسم الله. اذا عندكم العجانه من الاحسن تخليوها تدلك مزيان. العجينه ما خصهاش تكون طريه وما كتكونش في نفس الوقت قاصحه بزاف. هذه مختلفه على العجينه الاولى اللي كنت شاركت معنا عجنتها مزيان. صراحه ما كتدلكش بزاف، ما كتاخذش وقت بزاف، كيف ما كتشوفوا كتجي هكا رطبه. دابا غادي نحلها هكا واحد شويه، وغادي نضيف هاد معلقه كبيره ديال الزبده كما قلت لكم تكون درجه حراره المطبخ. غادي ندخلها حتى هي مزيان هنايا ونرجع معكم. بهذه الطريقه هذه سطح العمل اكيد يكون نقي. فوالا ها هي كتجمع كيف كتشوفوا كيفاش كتكون هكا، يعني رطبه في نفس الوقت شاده راسها، يعني ما كتلصقش معنا كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نغطي عليها وغادي نخليها ترتاح واحد 20 دقيقه ولا 30 دقيقه على حساب.
باش ندوزو نشوفوا الحشو اللي غادي نديروه لهاد البيتزا. صافي هنا بعد ما ارتاحت لينا العجينه كيف ما كتشوفوا نخرج من داك الهواء اللي كيكون لداخل وغادي نسرحها. ضروري ما نديرو الدقيق باش هكذا ما تلصقش على سطح العمل. وانا غادي نقطعهم دي بيتزا هكا صغيورين، السمك ديالها كيف ما كتشوفوا رقيق. غادي نتكا هكا مزيان باش هكا كتجيني سهل من نقطع عاد ندير ليها. كتقدروا تكوا غير بشوكه ولا فورشيط. صافي نقطعها وغادي نديرها في اللاطه، والفران ديجا كيكون عندنا سخون. ما غاديش حيت عندي غير لاطه وحده غادي نبقى ندير كميه بكميه. والعجين اللي كتبقى لنا راه كنعاودو نجمعوها ونخليوها ترتاح ثاني واحد 5 دقائق ونعاودو نسرحوها بنفس الطريقه. راه ساهله جدا. سخن قبل وكتدخلوها غير واحد 15 دقيقه ماكسيموم باش غير كتشد في راسها. هذا بالنسبه اللي باغي يخزن كميه في الكونجيلاتور. الا كنتو غادي طيبوها غديروا لها نص طيبه وتخرجوها ديروا لها العماره بحال اللي غادي ندير انا، ونعاودو نرجعوها غير باش يذوب فرomاج صافي. وكان نقدموها. هاد الشيء اللي بقى ليا هكا كنجمعو مزيان ونعاود نحطو يرتاح واحد شويه. نغطي ليه بواحد الباكيت هكا. المهم انا نكمل هاد الكميه كامله ونرجع معكم. الوغ هنايا بالنسبه المهم البيتزا ديالنا ها كيفاش كيجيو. كنتمنى يكونوا باينين كيجيو رطبين هكا هشاش بزاف. وكيف ما شفتوا راه هما تنفخوا هانتوما. بالنسبه ليا هاد القدر هذا هكا كافي، يعني حسن ما يكون منفوخ بزاف وعاوتاني رقيق بزاف. المهم بالنسبه للحشو غادي نحتاج هنا الطون. انا الطون هنا حيت استعملت حك كبير استعملت منه، اللي بقى لي درتو في هذه القريعه. طونه لاصوص ديال مطيشه والقزبر ومعدنوس والعطريه. المهم مطيشه عاديه مطحونه. هنايا فرomاج موتزاريلا. هنا خديت واحد البصله قطعتها هكا رقيقه شرائح رقيقه، درت معاها الزيت، غندير معاها شويه البزار والملحه وشويه ديال السكر وغنخليها حتى تعسل مزيان حتى كطيب كتولي رائعه. عندي هنايا شرائح ديال الفلفله كما كتشوفوا، وعندي هنايا سلامون قطعته هكا تا هو دوائر. صافي هذه الحشوه ديالنا. غادي ندوز باش نبدا نعمرهم ونرجع معكم. هنايا غادي نحضر معكم واحد الحرشه كتجي رائعه بزاف، حريشات صغيورين. بالنسبه غادي نخلي بيد ما يطيب ليا البيتزا كامله في الفران. المهم بالنسبه للمكونات حنا كنحتاجوا السميده. هنا خديت لافه ديال السميده رقيقه خاصه بالحرشه مع معلقه ديال الفورص او الدقيق الابيض كما كتشوفوا. غادي نحتاج هنايا خماره ديال الحلوى واحده. غادي نحتاج كيس ديال الفانيليا، قبيصه ديال الملحه نديرها دابا نيت هكا شويه ديال الملح. وغادي نحتاج هنايا معلقه ديال الكونفيتور ديال الفريز. تقدروا ديروا اي كونفيتور عندكم تقدروا تستغناو عليه كتجي معلكه. وهنايا باش غادي نحلي ما غاديش ندير السكر، غادي ندير الحليب مركز او نيسلي. المهم هو باش غادي نحلي كتجي رائعه بزاف. غير جربوها ما غتندموش. كراميل وغادي نجمعهم بالحليب بارد. وغادي نضيف ايضا واحد معلقه ديال الزيت نباتيه. تقدروا ديروا حتى الزبده باش نبسبسوا هادشي كامل. المهم غادي نديروا النواشف مع بعضها في الاول. كتجي رائعه. درت الملحه نخلط هادشي. غادي نضيف دابا الزيت على معلقه كبيره. غادي نحرك غير هكا بصباعي باش هاد السميده تلبس لينا الزيت مزيان. ملي طمرت لي هكا دابا مزيان غادي نضيف معلقه كبيره ديال الكونفيتور او المربى، اي مربى عندكم. وغادي نضيف
ميسلي او الحليب مركز، حتى هو عليه واحد معلقه كبيره، المهم على حسب الحلاوه اللي كتبغيو. مهم هنايا غادي نجمعها مزيان، غادي زعما نخلطها مزيان ونجمعها بالحليب ونخليها شويه سائله ونخليها حتى كتشرب على راحتها، وغادي نقطع غادي نسرحها ونقطعها بنفس داك الاطار مربعات صغيره ونطيبها. المهم سمحوا لي حيت هذا المقطع ما سجلتوش، راه كتجي رائعه وسهله حتى في الطياب. بالنسبه صافي راني درت مطيشه، فوق منها غنديروا البصله، من بعد الفلفله كيف قلت لكم قليتهم بنفس الطريقه، من بعد غادي ندير الطون وغادي ندير هاد السوريمي، ومن بعد غادي ندير الفرomاج ونحط زيتون كحله هكا الفوق وندخلو الفران غير يذوب الفرomاج ونخرجهم. المهم راني كنزرب حيت تعطلت بزاف. بالنسبه للحشو ديال البريوات، انا هنا قليت البصله مع شويه ديال الزيت، غادي نضيف ليها دابا الكبده ديال البقري. فوالا كانت عندي في الفريكو، غادي نخليها غير واحد شويه حتى تذوب، وغادي ندوز باش ندير لها العطريه، غندير لها البزار والتحميره والكمون وشويه ديال الملح بطبيعه الحال وشويه ديال القزبر ومعدنوس صافي. وغادي نحركها مزيان حتى تشحر، وغادي نمشي ندير الشعريه الصينيه نرقدها في شويه ديال الماء ونرجع معكم باش نعمروا البريوات. غادي نضيف القزبر ومعدنوس، غادي نضيف شويه ديال الصوجه كتجي رائعه في المذاق، انا ديما كنطيب بها. غادي نضيف البزار، شويه ديال الكمون، الكبده كتجي مزيانه مع الكمون، وشويه ديال الفلفل الاحمر الحلو، قبيصه ديال الملحه حيت درنا الصوجه ما نقيوش الملحه بزاف هكا صافي. غنحرك هادشي مزيان، وغادي نعمر بهم بريوات بطريقه اللي راكم كتعرفوا كلشي كيعرف يعمر بريوات. غنديروا واقيلا على شكل سيجار، مازال ما عرفتش. مهم وشنو باقي لي؟ غادي ندير شويه ديال الحار، شويه ديال الشاميه، شويه ديال حاره عندي بزاف وصافي. العماره عندي. مهم غادي نضيف هنا غير الشعريه الصينيه وغادي نخليها تتبرد ونعمر الوريقات وندخلها للفران. ما غاديش نقلي البريوات، غادي ندخلهم للفران. نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي في الاخير. دابا غادي ندخلو، هذه هي لا غونطري. فوالا دابا قطعنا التيكي. وريني يديك، ها هي كتجي لا غونطري هكا. ستيلي هنا Меня видел, да? وين نصحى قاعده هنا
واخيرا لقينا بلاصه هنايا كما كتشوفوا، الدنيا عامره بزاف بزاف باش لقينا بلاصه. المهم غادي ناخذ شي حاجه بعدا نشربوها، انا راه شربت الماء بعدا. الله يتقبل منكم. حنا غناخذوا كوكتيل ليموناد بالكوك والاناناس. هنا كيشويو. تما كيديروا لي غوف. شوف صورات. فوالا هذا هو فطورنا. هنا بطيبيطات عمرات ام اخت هناء. هادو بريوات بيتزا معمره اللي ديجا شارت معاكم، وهذه الحريشه. هيا مريم. بلو كراساو. بلو كراساو يلا. اوريو شحال زوين. سبحان حدا الطوبيس كيف ما درت لكم انا. Еще квартиру, я говорю, а у меня личная комната. Вот как, значит, личная, да? Ну, в смысле, я же ей не пользовался. Выходит, личная. المهم هنا كنقول لك كيسالي الفيديو ديالي، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم يا ربي، ورمضان مبارك كريم مره اخرى. واللي عجبو المحتوى ديال الفيديو ما ينساش يفعل